شلونكم؟ وياكم سما من السليمانية. اليوم وياكم فرة جديدة، تحديدا ماجدي مول. راح اخذكم وياي فرة ونشوف شنو المحطات والاماكن والمحلات الحلوة المتميزة الموجودة بالماجدي، وشنو الفعاليات اللي نقدر نسويها من نجي للماجدي. يلا، اول محطة راح تكون ويانا اللي هي ال market مال ماجدي مول. راح ابدي وياكم باول قسم بال market الموجود اللي هو قسم الالكترونيات والكهربائيات. هنا موجود عندنا ونشوف كل الأجهزة المتوفرة هنا من أجهزة تليفون، أجهزة كهربائية، سكوترات إلى آخره. هسه مستمرة أنا وياكم قسم المطبخ وصلنا، وراح نشوف باقي الأقسام الموجودة بال market وشنو الأشياء المتوفرة بيه. هاي زويدية ها؟ No، مو زبيدية، هاي الزبيدية تكون شكلها معيني أكثر وشكلها هندسي أكثر. انتو شو تقولون، هاي زبيدية لو مو زبيدية؟ وشنو الاسم الثاني إلها؟ يا بس زويدية ها؟ لا، مو زبيدية. اي هم كاتبين بس هي مو زبيدية. راح الاسم راح من بالي الثاني اللي هي هاي اسم السمكة يعني، بس زبيدي مو هيك ولا هاي زبيدي. يعني هسه انت مصرة؟ ابدا مو زبيدي، لن اقبل. ارقى انواع السمك هذا يسموه زبيدي، ليش؟ ليش؟ والله مو زبيدي. هنا قسم اللحوم، لحم الزند، كتف، هذا رجل؟ ايه فخذ هذا. فخذ، تمام. سؤال. تفضل. الطيل ايش قد او الخروف ايش قد يكون عمره وتذبحونه؟ هي من 6 شهور لغاية السنة. غاية السنة. وذكر لو أنثى؟ لا ذكر. ذكر. زين شو فرق الذكر عن الأنثى؟ يعني ليش مو الأنثى؟ لا، الذكر والأنثى بي فرق يعني، الذكر طعمه أطيب من الأنثى. أطيب؟ إيه. يزك. أوكي زين، والصغير اللي يسموه شنو؟ اسمه شنو الخروف الصغير؟ هرثي؟ شو يسموه؟ ما أعرف بالعراقي، ما أعرف شو يسموه لا والله. اسمه بالعراقي؟ هرفي. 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 أطيب من الكبير مو؟ إيه طبعاً، إيه. كل ما كان صغير كان كل ما طعمه كان أطرى يكون. إيه، يكون طري كثير إيه. تمام. على رمضان شنو الأشياء يعني هسه أكثر إقبال على اللحوم؟ إيه. وأكثر ناس دا يجون يتوضعون على رمضان، مو تمام؟ إيه. شكراً. يا رب. وياكم فرتنا ماجدي مول، موجودة هنا بالطابق الأرضي أغلب البراندات الملابس العالمية والعطور كذلك، وموجود همينة شركات الاتصال المحلية بالعراق، وكذلك موجود الفحص النظر المجاني، تقدرون تجون هنا تفحصون، وباقي الأمور والأغراض الموجودة هنا. نجي هنا نشوف مثلا هاي القرطات، احنا نسميها وقاية، واكو يسموها بيزة ميزة هيجي شي، واكو يسموها كماشة، احنا نسميها وقاية. 22. بس هذه اني كوحدة اخذها okay تبقى عندي فترة كلش هواية طويلة. وهنا نشوف، شوفوا الكياتة والأشياء ال cute الجميلة. هذا set جداري موجود هنا. هذا حتى شنو نحتسي القهوة مع كتابه ونصير مثقفين. هاي ال lunch box. مقسمات عندهم أكثر من نوع. هذا أطيب واحد. وين؟ لا، not this، not this. ال flower، white flower. وعندنا المفارش همينة كذلك، التحفيات كلها شموع، شموع كلها عطور، كلها عطور، عطور طيبة طيبة. wow، هذا ال set مال المعطرات والشمع. مثلا okay، بس لحظة لحظة، هسه احنا عندنا خطار. نصور فيديو كليب. لحظة، عندنا خطار قاعدين وحاطين احنا الفناجين، ها؟ ما عندنا فناجين قريبة، okay نعتبر اكو فناجين. ونجي واني كأم بيت اجيت، اهلا وسهلا، والله كشخة، واحد من يجي بيها ويقدم للضيوف مالته كشخة. بس غير مميز. هذا بعدين نضمه ونقدم بيه. لا لا، نبقي ال label حتى يشوفوه. ال label؟ ال label نبقيه حتى يشوفوه. لا بس هي ما يحتاج، هي لا بس يشوفون السعر. finishing مالتها. ها السعر؟ براجعين. نصيحة نخليها ال label. يلا هسه نطلع من هذا المحل بسرعة بسرعة، okay، ونروح نكمل الجولة مالتنا. هسه احنا وياكم هذه الجزء الثاني بالماجدي بالطابق الارضي. احنا كنا بذاك الجزء، هسه احنا بهذا الجزء الثاني اللي هنا تعتبر به ساحة الاحتفالات للماجدي، المول مال ماجدي. هنا تكون على هذه الشاشة كل الاحتفالات والفعاليات بكل الاعياد بهذا المول. وتقدرون تجون هنا بال part الثاني بالماجدي، او من هذه الباب اللي تكون هي بصف المطاعم. هنا المول، مول منو؟ الجيم هذا، هنا ال gym، okay. اكو هنا الشطرنج تقدرون تلعبون انتم واصدقائكم او ويا اهلكم، تمام، وتسوون كش ملك. وصلنا وياكم لنهاية فرتنا ماجدي مول، وإن شاء الله تكونون استمتعتوا ويانا بهاي الفرة. وإذا عندكم مثل دائما أقول لكم، إذا عندكم اقتراحات جديدة لأماكن جديدة كتبونا جوا بالتعليقات، ونلتقيكم فرة جديدة. وكانت وياكم سما من سليمانية، إلى اللقاء.